يعني ما احنا لا نريد أن نفتح جراحا ولا نريد أن نكشف قروحا، ونعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم في لحظات الاحتضار الأخيرة طلب أن يملي كتابا على الحضور، ولكن سيدنا عمر عليه رضوان الله رفض، قال يعني عندنا كتاب الله وعندنا سنة الرسول ولا داعي يعني لأمور معينة، فالرسول يعني طردهم، قال قوموا عني طالما أنتم اختلفتم ولم تستجيبوا إلي فقوموا عني، فقاموا. الشاهد في المسألة أن الخلافة بغض النظر عمن تولاها، يعني الصديق، الفاروق، عثمان، علي رضي الله عن الجميع، انتزعت من سيدنا علي انتزاعا وأمور دبرت بليل ضده، انتزعت من سيدنا علي انتزاعا وأمور دبرت بليل ضد سيدنا الإمام الحسن رضي الله عنه، وضد سيدنا وإمامنا الإمام الحسين رضي الله عنه وأرضاه. المهم، لكن هل الانقلابات الدموية التي قام بها بنو أمية تسمى خلافة عن رسول الله؟ استحالة. استحالة ان يجي واحد يسب سيدنا علي ويلعنه على المنبر لغاية عصر عمر بن عبد العزيز رحمه الله وأقول عليه خليفة رسول الله. كيف يكون خليفة رسول الله ويلعن ابن عم رسول الله ويلعن من هو من أهل العباء؟ ولما وضع عليهم النبي الكسوة المعروفة وقال اللهم إن هؤلاء آل بيتي في حديث المباهلة، يعني كيف أنا أقول على يزيد بن معاوية وعلى غيره؟ كيف أقول على من أسالوا دم الإمام الحسين رضي الله عنه وأرضاه؟